لقيتها خادعه. الو، السلام عليكم. Ça va خويا، لاباس؟ سفيان معنا normalement. ربي يخليك خويا العزيز، السلام عليكم، ان شاء الله ما كناش dérangيناك. الله يسلمك. ربي يخليك خويا العزيز. المهم باش ما نطولش عليك خويا العزيز، حنا عندنا une page في الفيسبوك، راه كان واحد الشيء راه باغي déclarer لك وكانت بلي في علاقة حب انا وياه، باغي déclarer لك une surprise هنا معنا في ال live. Oui. واه خويا العزيز، قابل باش نفوتوا لك هذه الشيره؟ مرحبا بك. الصحة، ربي يخليك خويا العزيز. قبل ما نفوتوها لك، تكون تعطينا غير الولاية ولا الاسم ولا هكذا حاجة اللي تبين لنا باللي هي، ونفوتوها لخويا العزيز باش دير لك هاد une surprise. انا عندي وحده في البلاد. بلاد من هكذا، ولاية ولا بلاصة ولا حاجه؟ بلاد من وهران. من وهران، راك sûr؟ Parce que اللي عيطتنا normalement ماشي من البلاد، بس نزيد نسهل عليك. عارف. ها؟ عندي شي وحده هنا في مارسيل في البلاد. Normalement نفوتوها لك. الو، السلام عليكم اختي. الو، السلام. ها ولا معاك، وعطينا غير اسم اختي باش سفيان. سفيان، normalement هايلة معاك هنايا، وهي من فرنسا، من مارسيل normalement. الو، شا قال لك؟ شو؟ شا قال لك؟ ما عرفكش، قال لك من البلاد، ما عندهاش منها من مارسيل. راكي sûr في ال numéro اختي؟ واه، فوتها لي، فوتها. ها راه معاك، تسمع فيك اختي. زعما. هاكا سفيان من البلاد؟ ها. من البلاد، عندك وحده في البلاد؟ وانت؟ شكون انا؟ كتنوز عليا. عطينا غير اسم تاعك اختي العزيزه، حمبوك. ليندا، ليندا. ليندا. Oui، كي راكي، ça va؟ اه، دروك كي راكي؟ ماشي، ça va. هذا هذا سفيان، واه ça va، جيت تقدر تقولي ça va، تحشمش. كيف ماشي، ça fait longtemps كملنا في راه كملنا، ماناش في رحبه ماشي. Ça fait longtemps، شحال ça fait longtemps؟ Ça fait 3 mois، non؟ 3 mois، ياك؟ Oui. Confinement، confinement، شكون كان يدير لك ال ménage في الدار؟ Confinement الاول ماشي زوج، انا في الزوج. اه، ça fait longtemps كي مكملين ولا ça fait longtemps، non؟ لا لا لا، confinement زوج. زوج. شحال عندكم راكم مكملين هكذا؟ انا شو مكملين؟ اي سفيان، نقول لك حاجه، راني جاية دروك. وين جاي؟ راني جاية، تفضل، راني جاية دروك. وين جاي؟ عندي ماني في داري انا. يا ولا؟ ماني في داري. وين راك؟ وين راك؟ راك تخبى، راك زومية. سيدي وراني انا. يا ولا؟ سيدي وراني. مالك تتبكش؟ مالك؟ هضر normal. قلت لك راك تحوس عليا وراني، انا شي لحظة راك تحوس عليا انا. اه السيد صايب بالك. راني جاية. بالك السيد صايب، بالك راكم مكتوبة من بلاد وراه خاطب من بلاد. بالك انسان راه خاطب وراه في البلاد ولا قرب دار بلاد، بالك انسان راه كيفاه هذا قروب ولا تكملتي معاه بغا يقعد معاك ولا يقعد يقرا عليك. والله. اه bien sûr، غادي يحوس على قلاله، ما غادي يحوس على قلاله. عندي 2 semaines ملي كنت عندي له في ال ménage. ايوا، ماشي بغيت دير لك جيتي درتي ال ménage، هذا ما كان بغيت دير volontaire. اه صح. شوفي، نقول لك انا دروك. ايوا صح، راني جاية، راني جاية، راني جاية باش ندير لك ال ménage غاية في الليل، ياك معليش؟ واخويا العزيز معليش، واه حبيبي، merci pour l'appel خويا العزيز، بارك الله فيك وربي يكمل لك الحلقة. عندك تقول لك بغيت ندير لك ménage، ما دير لك لا. Normal، bien sûr، bien sûr دير، bien sûr، هذه حاجة باينة لك واحد. باغي يخلصك ولا ما وقيلا ما يخلصها، لا. اها هذه. دوك نجي ندير لك ال ménage وخلصني، صح معليش؟ ميرسي حبيبي، ربي يخليك خويا. صح، بارك الله فيك حبيبي، صح. صدمة 43 هذه. أشعر بالسعادة، أشعر بالسعادة. الو. لا لا ménage، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. السلام عليكم. Ça va تي، لاباس؟ الحمد لله. اها دقيقة، شوف زيدي شحال انت وياه؟ شحال عندها من عام سيد؟ الو الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. تليفون. الو السلام عليكم خويا. عليكم السلام ورحمة ça va خويا، لاباس، راك مليح؟ الله. والله الحمد لله. الحمد لله. حنا عندنا une page باش نفهمك، ان شاء الله ما تكونش مديرونجينا خويا العزيز. حنا عندنا une page sur Facebook نديرو déclaration، راه كاين واحد الانسانة راهي عيطتنا على جالك. ها؟ باش ديك ها. شكون هذه اللي عيطت على جالك؟ هذه الانسانة قالت لك راني في علاقة حب انا وياه ونبغيه، راني باغي نديكلاري لها بواحد الحاجة. شكون هذه بصح؟ ها. شكون هذه؟ ما سمعتش اختي، لا. الو واخويا العزيز، معليش هذه عاودي وقيلا مرتها اختي رفدت علينا على بالك ما ولا ما على باليش اصرا. شا؟ coupé هذا؟ شانا؟ coupé؟ واه. رخيص برخيص، حبوك عاود له. ولا عاود لا لا مع المراة وكاع ولا عاود للسيد. الله ماشي متزوج هذا، سبحان الله. ها؟ ماشي. ها المراة كانت حداها اختي، المراة كانت حداها اختي. لا خويا غير سهل، الله يحبوك يا رشيد، الله يسترك خويا. رخيص برخيص الاخر. الو السلام عليكم. واه خويا العزيز، واه قلت لك حنا عندنا une page خويا في الفيسبوك نديرو déclaration باش نفهموك bien قبل ما نروحو للاخر. حنا عندنا une page في فيسبوك نديرو déclaration، كاش انسانه ولا تكون تبغي واحد ولا تبغي ديكلاري له ولا تعيط لنا، اتصل بينا ونعيطوا له ودير له une surprise عندنا في la page. هذه هي باش نفهموك خويا العزيز. عيطت على جالك، هي راهي معانا هنايا. شكون هذه؟ ها؟ ما تعرف حتى واحدة هكا راهي معاك contact؟ عندي نعرف بزاف انا، جاي معايا واحدة انا. فوتها يا رشيد. واحد غير اسم. رشيد فوتها لي الله. ها ولا حنا حداك. شوف يا المرخص. قاري تشوف. قاري تشوف في ال live اختي العزيزة. هادي راها تقوقي قدامك، هادي لو كان تقوقي قدامك، لو كان شوف لو كان ما كانش ال confinement نجي تما ناكلك وناكلها، فهمتي؟ وكي ما تشزاوش طق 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 موراه. انا عيطنا ليه هو وانت راك راجل وما عندكش يقول فمي معناته وين الحب وما الحب ما الحب. هما كنت déjà يهضروا مع الرجال راهم يهضروا. تشكون روحي غسلي فمك بوسي فمك غاية باش تهضري مع يليق لك باينة بلي راك. تاع شكون انت؟ عطينا غير اسم اختي ها ولا باش قال لك شكون انت باش يعرفك اختي برك. شكون؟ هي باش ما تنسى الار باش ما تنساش مليح ياك. غير البارح قلت لها السيمانة راني جاي عندك، غير البارح مش عندك. السمانه اللي فاتت انا وين كنت؟ ما كنتش عندك في لياج. كنت مع صحابك توفيق ومجد ومحمد وخلي يا الروح ماشي راجل. دوكا غادي نعيط لك بالتليفون normal وكل هادي لا غير يا عظيم على لك. خاطرش دوكا الحرب نعل وبراس امي ثاني تحت الطابلو كان من كيما درت لك الكواغط كلشي مرة عشاك الوهره المدام راني بس اللي قلنا باش نوريك. وانت غير بالعيب الله يرحم لك ربك بالعيب فمك ما تعرفيش العمرة كيف هضري ياكي. وانا عيطت له ليه هو زعما الراجل هو من الراجل اللي ريبوندي على تليفونه. انا لا الروح. سامحونا اخوتي ما هنايا معليش اختي احنا عيطوا اختي، احنا اتصلوا بينا، احنا خاطرين، احنا مقدم حصة. راحي سيري سيري شوفي شكون الله يهديك يا بنت الناس، راحي سيري راهي سيري راهي سيري هكا هكا كذا ماشي. هيا معليش شوفوا ابورت اخرى، معليش خوتي معليش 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 صاي كوبات قالت لك روحي سيري وكوبات علينا. صح اخويا ربي يحفظك، هذه راه كنعيط لك التليفون. صح اخويا ربي يحفظك. صح الحمد لله. فرحونا يا خويا. خلاطي خويا، خليهم وين خليتهم. خلاص فرحت، الفرح والسرور، الفرحة.